لا فامي بويبر، لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يكون كلشي مزيان ولا ما يعجبكمش شحال. كيفاش مصدعينا في انستغرام لا كاستيون بزاف وما كتخليوش الناس؟ ما نخافوش. المهم الله يسامح. يلا شكرا لكم بزاف، قدرنا نوصلوا 13000 ابوني والله حتى فرحان. وشكرا لي كومونتير اللي كتخليو، الحمد لله كومونتير نقي، لي كومونتير نقيين. اي واحد يمكن له بغى يقرا لي كومونتير، حتى واحد ما غيخرج وقاري شي حاجه ماشي هذيك. لي ميساج كيوصلوني في انستغرام شكرا لكم بزاف. وكنتحدى اي واحد يقول لي في انستغرام ما كنجاوبوش، ما كندفع كبير على حتى شي واحد، سواء دري سواء بنت سواء اي واحد، كنجاوب كلشي الحمد لله. الاف ديال الميساج والله ما كنعس، حتى كنجاوب كل نهار على 300 400 بعد خطره حتى 800 في لي ويكاند، كنجاوب حتى 800 ميساج في الليله. او الناس ديال انستغرام عارفين هادشي، دخلوا سولوهم. واي واحد جديد اول مره يدخل لاشين، انا الانستغرام ديالي هو هذا. عندك شي سؤال دخل مرحبا في اي حاجه في هادشي اللي كنعرف. المهم شي حاجه نكون كنعرفها ما غنقولكش اخويا لا، وما غادي نجاوبك وان شاء الله. كاين اللي والله حتى كاين شحال ما كنقولوا خلي المرتب، كنوض الصباح كنعيط ليه ومن عندي وكنقول له شنو عندك وكنفهمو مزيان داكشي اللي واحد فيه. المهم هاد لا فيديو هادي درتها للناس ديال اللي غادي يمشيو يقراو فرنسا، الناس اللي كيطلبوا الفلوغات سمحوا لنا هاد الايامات، لحقاش هاد الناس اللي باغيين يمشيو يقراو عندهم شي حاجه ضروريه على الفلوغ. ما يمكنش حنا نمشيو نديرو فلوغ نسافروا ونضحكوا وواحد اخر واحد في قرايته ما ناقش شنو يديروا. مثلا انا عارف شي حاجه وما نعاونوش، اذا حشومه نصبروا معاهم هاد الايامات هادو. عندهم شهر 12 واحد وداكشي نصبروا معاهم، نعطيهم داكشي اللي كنعرفو نعاونوهم حتى هما خوتنا ان شاء الله يسهل عليهم الله ويمشيو. الناس اللي كاين شحال واحد ما كانش عنده الفكره ودخل تفرج ولات عنده الفكره، الله يسهل عليك حتى نتايا. المهم ما نطولش عليكم في الانتروداكسيون، غادي ندخل صلب الموضوع. علاش غنهضروا على لي شوا ديال لي زانفورماسيون، وغنفتح واحد القوس. هاد القوس غنفتحو واقيلا قبل ما نبداو لي شوا ديال واحد السؤال وصلني بزاف ديال كيفاش ندخل الكونفوكاسيون ديال التي سي اف. خويا انا راه عندي التي سي اف غندوزو حتى مثلا 15 واحد وانا خصني نسومي الدوسي في واحد كيفاش غندير. المهم قضيه بزاف بنادم مخربق. راه كما قلت لكم في انستغرام ملي كنجاوب على الدراري كنقول لهم راني عيطت كومبيس راسي وقالوا لي راه يمكن ليك تحضر الكونفوكاسيون وتخرج الريزولطا وتزيد هذيك الساعه. دونك غنوريكم كيفاش تحطوا الكونفوكاسيون وفين غتحطوا الكونفوكاسيون، ونسدوا هذا القوس باش نكمل لكم كيفاش تختاروا لي شوا ديال لي زونيفرسيتي اللي عاطينكم. اصلا ولاو غير 7 شوا، كانوا شحال هادي 15 ولا ملي فاتوا ردوها 7. ملي ردوها 7 بنادم ولا كيتستريسا بزاف. اذا باش دوك 7 ان شاء الله تقبل لك على الاقل وحده ولا جوج. غادي نوريكم هاد لا فيديو، غنوريكم كيفاش تبازاو كيفاش تختاروا لونيفرسيتي اللي بغيتو نتوما، كيفاش فهمتي ماشي تزرب. غنوريكم احسن طريقه باش تختاروا ومنها غتعرفوا كيفاش تكتبوا ليتر موتيفاسيون. يلا نبداو في الفيديو. راه طولت عليكم قليل البدايه، سمحوا لي بدا بلاتي اللي باقي ما مابونيش يدخل يتابونا. وغادي نقول لواحد الناس غتسمحوا لي وكان خصني نقولها بزاف، كيدخلوا يسولوني في انستغرام ما مابونيينش عندي وكيدخلوا يسولوني وكيعربطوا عليا وداكشي. على الاقل شجعني غير ديك ابوني باش فهمتي او موان كتشجعني نجاوبك. اذا انا كندخل وانت معربط عليا وكندخل وكنلقاك انت ما مابونيش عندي حشوم. اذا نتابوناو عندي شجعوني شي شويه باش انا غنكون ساتيسفي ونجاوب كلشي. المهم ما عليناش طولت عليكم معايا، سمحوا لي قال طول. يلا نبداو. كيف ما قلت لكم غادي نبداو من الاول من جوجل. غندخلوا اول حاجه غندخلوا ها هي كومبيوس فرونس. تبعوا معايا مزيان ما تزقلوا حتى شي حاجه باش نبقاو غاديين هما هادو. غندخلوا كونيكسيون. كنتمنى نكون ما كنزربش عليكم باش تكونوا غاديين معايا. غندخلوا واحد الكونط ماشي ديالي، علاش؟ حيت انا ديجا عندي كونط عامر وداكشي ما لقاش كيفاش نوريكم. @gmail.com نوريكم مود باس ولا بلاش. المهم نتوما كتدخلوا لهاد البلاصه هادي. هاد البلاصه حتى لهنايا كلشي كنظن عارف فين دخلنا. يلا دخلنا. كنكونوا في الاول جو سوي كونديدا هادي كيعطيكم جو سيزي مون دوسي ليسباس كومبيوس فرونس وهاد لي زيتابليسمون. حنا كندخلوا لهاد الاولى جو رومبلي مون باني. هنا فين كديروا لي فورماسيون حنا نخليو هذيك. نمشيو بعدا الاول كيفاش ندخلوا كونفوكاسيون. ندخلوا لهاد الاولى. عندنا 3 ديال لي شوا. كنمشيو مي كومبيتونس لينغويستيك، اذا هي الثالثه كنبركو عليها. كتخرج لنا هادي فين غندخلوا التي سي اف اللي ديجا عنده ريزولطا ديال التي سي اف. هنا كيدخلها كيختار ان تي سي اف دوز وكيدخل الريزولط. اللي باقي ما عندوش عنده غير كونفوكاسيون خاصو يسومي الدوسي ديالو، حيت لو ديرني ديالي هو واحد وبغى يدخل كونفوكاسيون كيجي لهادي مون نيفو دو فرونسي. لهادي عقلو بالضبط كتجي وكتلقاو موديفي تاع جوستيفيكاتيف حتى هي ما كتكونش، كتكون غير موديفي. المهم تدخلوا في هاد موديفي. كيعطيوكم في الاول شي حاجه ما كنظن ماشي هذه اللي عطاوني انايا. كتكون
والله ما عقلت شنو، حيت ديجا انا دخلت ملي كتدخل ما كيبقاوش يعطيوك المره الاولى. المهم كتدخل ما عقلتش شنو كيعطيوك، كتبارك لها شي حاجه كيوليو يعطيوك هادشي هذا. كتجي كتعمر هنايا جي باسي تو او بارتي دو ماسكولاريتي دون فرونسي، على حساب واش قريتي حياتك كامله بالفرنسي ولا غير شي بارتي من حياتك كدير وي، ولا شوف انت شنو كدير مثلا نو لونغ ماتيرنيل شوف انت. عاوتاني جي ديجا اتودي لو فرونسي وي راه كلشي قاري فرونسي. بي ماروك ولا شوف كاين الجيري كاين بزاف. بروفانس ايطا ريجيون، انا لا ريجيون بحال دابا حنا قنيطره هي ريجيون راباصه اللي كاين يدخل لا فيل كاين يدخل ليطابليسمون الليسي اللي كتقراو فيه ولا الليسي اللي قريتو فيه. انايا فوليوم دو كو دو فرونسي شحال قريتو من ساعه ديال الفرونسي مثلا ما كديرش انت داك الشيء اكزاكت، ولكن دي زيستيماسيون على حسب مثلا كتقول الكول شحال قريت الليسي شحال قريت ديال الفرونسي، كتقول مثلا تقدر تكون ما بين هادي وهادي، ما كتطلبوش داك الشيء اكزاكت. سير اون دو شحال المده ديال فاش قريتي هذا الفرونسي مثلا 4 سنين ولا اكثر. المهم انت كتحدد شحال، عاطينك عام 3 شهور، عاطينك عام، عاطينك سنين، انت كتختار. والنيفو ديالك واش افونسي ولا ديبيوطون ولا انترميديير، كتختار انت شنو ما بغيتي. مثلا درت افونسي ملي كتسالي كدير اونغيستري كتبرك عليها كيوليو عاطينك جوستيفيكاتيف. لا ماشي هنا هادي كتولي زايده عندك الجوستيفيكاتيف. ملي كتولي زايده عندك كتبرك عليها كدير شوازير ان فيشي كتبرك عليها وكتدخل انت في البيسي ديالك. شوف من انت في حاط عينا دوسي، مثلا انا سعد بويبر حاط في الدوسي، كندخل الدوسي كنلقاها كندير اوفغير ما عطاونيش لحقاش ما اختاريت حتى الفيشي. المهم كتسيليكسيوني الفيشي اللي غتحطو تما هي الكونفوكاسيون وكدير اوفغير صافي. اون كديرها كتدخل جوستيفيكاتيف كدير فيرمي صافي كتولي لنا جوستيفيكاتيف مكتوب حداها واحد. دخلتي جوج ديال لي دوكيومون راه غتولي مكتوبه جوج، سا ديبون انت شحال دخلتي. المهم كونفوكاسيون هنا كتحط. كنظن حتى لهنايا كلشي واضح. قلت لكم نعاودو من الاول باش اللي ما فهمش يعاود يفهم. في الاول ملي كندخلو كونيكطاو في هاد كومبليس فرونس كيخرج اول صفحه كتخرج لنا هي هادي. الا ما خرجتش اول صفحه برك هنايا جو سوي ولا بركي هنايا جو سوي كونديدا كتبان كيخرج لك الاولى والثانيه والثالثه. كتدخلي لواحد واحد كيخرجوا لك عاوتاني هاد ثلاثه. كتدخل مي كومبيتونس لينغويستيك كتهبط لهنا مون نيفو دو فرونسي كدير موديفيي وكتعمر هادشي هذا. كل واحد كيعمرو على حساب هو فين قرا وشنو دار وشنو قرا وداكشي. ملي كتسالي كتسجل داكشي صافي كتخرج لك جوستيفيكاتيف كتبرك عليها وكتمشي كدير شوازيغ ان فيشي وكتمشي كتقلب على الكونفوكاسيون في حاطه انت في باس صافي كتقلب عليها كتكليكي كدير اوفغير صافي. كدير اوفغير انا ما اختارش شي فيشي ما يعطيونيش. كدير اوفغير صافي كتدخل كتولي هنايا جوستيفيكاتيف وكتولي مكتوب بين قوسين زيرو كتولي مكتوبه واحد. كنظن حتى لهنايا غير اللي ما بغاش يفهم الكونفوكاسيون فين كتحط كنظن وضحت الاقصى حد. ما جاش شي واحد سولني قال لي تفرج في فيديو في يوتيوب مازال اللي ما تفرجش وسولني نجاوب، ولكن كاين اللي كيقول لي تفرجت وما فهم اثير على الاعصاب. المهم ما عليناش اللي ما فهمش يدخل يسولني مرحبا راكم خوتي كاملين. دابا غندوزو للجزء الثاني من لا فيديو شنو هو اللي هو كيفاش نختار تقول لي شو اللي سات شو اللي عندي كيفاش نختارهم وكيفاش باش نتقبل الله يحفظك اخويا ولا كيفاش. المهم بنادم كيكون تالف. نمشيو غنبركو عاوتاني على جو سوي كونديدا غنجيو جو رومبلي مون بانيو دو فورماسيون واحد جوج. كنجيو لهنايا هي كنجيو اجوتي اون فورماسيون هي مثلا هنايا كتختار شي مدينه. بحال دابا انا كنقول من الاحسن ما تكتبش الفورماسيون كتبوا من احسن المدينه. ملي تكتبوا المدينه كيخرج لكم كاع لي فورماسيون اللي كاينين عاد تختار الفورماسيون. كاين اللي كيكتب شيمي كيبقاو يعطيوهم داك الشيء عشوائي في شي مدينه اخرى. كتب انت المدينه اللي بغيتي اي مدينه كتبها. مثلا نعطيكم مثلا بو هذيك دفعت ليها هاد بو كاينه في لو سود لتحت حدا بوردو داكشي قريبه شويه لاسبانيا زوين. مثلا انا كنت ايكونومي غتفهم مثلا انت ال 3 ولا مثلا شوف شكون واحد. انا نعطيكم اكزومبل ماشي هادشي انا كنقول مثلا غير مثال في ليسونس. مثلا انا كنت ايكونومي غندخل ليكونومي كاين ادمينستراسيون ايكونوميك سوسيال. هاد او اس راه كيقبلوا بزاف ماشي ديال هاد بول كاين هاد البرونش هادي كتقبل بزاف. مثلا انا كنت ايكونومي جيستيون ندخل ايكونومي جيستيون كدا شنو كاين باغو ايكونومي جيستيون دونتربريز باغو جيستيون كونطا. انا كنت مثلا جيستيون فينونسيير ملي كنت في ال 3 كنت جيستيون فينونسيير. نديرو سيليكسيوني كنهبطو ردوا البال بزاف. بحال دابا هنا كاين اني 2 اني 3 ردوا البال بزاف لهادي. كاين اللي مثلا كيخليها اني 2 كيدخل وكيدفع وكينسى راسو. الا كنتي غتدفع ال 3 برك على هادي هبط ال 3 هنا
صافي هاهما عطاونا هاد شنو كاين هنايا سيليكسيوني. كتدخل لهنايا باش كتشوف لي بريغوكي وداكشي. بريغوكي هنا شنو طالبين النيفو سي 1 في الام 1 والام 2 سي 1. هنا طالبين في الام 1 والام 2 نيفو سي 1 في التي سي اف. اللي دافع ال 2 ال 3 مثلا ما كاتبينش هنايا، ما عارفش مثلا شنو خاصك دير. خاصك هنايا بحال دابا في هاد الحاله هاد اليونيفرسيتي مخليه السيت ديالو، كتدخلوا لهاد السيت هذا. ملي كتدخلوا كتمشيو للفورماسيون، فين غنلقاو فورماسيون بحال دابا كتدخلوا للفورماسيون. بزاف اللي كيدخل ما كيقلبش في السيت ديال اليونيفرسيتي، راه هنا فين غتقلبوا، هنا فين غتعرفوا. كتجيو لهاد الفورماسيون كتبقاو تقلبوا شي شويه مثلا فورماسيون بروبوزي بار لو كوليج اس اس اتش. حنا بحال دابا شفنا الليسونس طويل، كنمشيو لليسونس. شفنا دروا ايكونومي جيستيون، كتمشي عاوتاني نفس الحاجه. شفنا ليسونس ايكونومي جيستيون، ايكونومي جيستيون دونتربريز، جيستيون انترناسيونال، جيستيون. هذه هي الفورماسيون اللي كنا شفناها في كومبوز. كنبركو هنايا كنخرجوا هنا اش كيعطيونا بريزونطاسيون، اورغانيزاسيون، بروغرام، ادميسيون اي ابري كونتاكت. هنا ملي كيكون لي بريغوكي مثلا ما لقيتوش شحال، ما لقيتوش شحال يعطيكم في التي سي اف، شحال طالبين واش تلفتوا، كتمشيو هاد كونتاكت كتلقاو مثلا اما الرقم ديالهم اما لي مايل ديالهم وشي حاجه. كتكونتاكتي الريسبونسابل ديال الفورماسيون، غالبا 100% ولا 1000% كيجاوبوا. كتقول له مثلا ما درتوش لي بريغوكي، شحال خصني في التي سي اف، ولا كتقول له مثلا شنو شي حاجه انت تلفات في دماغك، كتسول ريسبونسابل عادي بحال شي واحد كتسولو خويا انا بغيت ندير واحد الحاجه شنو يمكن لي ندير. عادي ريسبونسابل ما تخلعوش انه راه ريسبونسابل فورماسيون، راه هو خدمته انه باش يجاوب. صافي هو ريسبونسابل، سولو غيجاوبك، ما تقولش تخلعو. كتب مثلا واخا كتب بطريقه مزيانه وداكشي سامبل صيفط له راه غيجاوبك. ما عليناش. ملي كندخلوا هنا بريزونطاسيون كتدخلوا كتقراو معلومات على هاد الفورماسيون هادي سير فيه. المهم كيعطيكم معلومات زوينين. انا شنو كتمشي كنمشي مثلا انا باش كنختار كنمشي للبروغرام. اش كنشوف واش داكشي اللي قريت انا في المغرب واش كومباتيبل مع داكشي اللي قراوه هما. بحال دابا الاس ان انا قريت ستاتيستيك، الميكرو، الكونطا، داكشي كنمشي عنده مثلا هما في الاس ان سيمستر 1 كنمشي كنقرا مثلا هما قراو بروبليماتيك دو دروا، انا مثلا قريت دروا مثلا حتى الاس 3. ولكن كنقول راه قريت لانتروداكسيون ديكونومي قريتها حتى انايا. مثلا الميكرو الميكرو قريتو، الماكرو حتى حنا قرينا في اس 2، الكونطابيليتي قريتها، الماتيماتيك قريتها، ستاتيستيك ديسكريبتيف قرينا بروجي بروفيسيونيل هادي لا. المهم كنشوف الاغلبيه واش كومباتيبل مع داكشي اللي قريت. ملي كنلقى مثلا 80% ولا 70% قرينا داكشي اللي قريته هو اللي كاين، دونك ملي غندفع لهم انا العام الثالث ما غيكونش مشكل لحقاش ديجا قريت انا بحالهم في الاس 1 والاس 2 اس 3 اس 4. اما ملي كتكون مثلا انت قريتي شي حاجه في شكل وهما قاريين شي حاجه في شكل، سي نورمال ما غيقبلكش لحقاش انت قريتي شي حاجه اللي مختلفه معاه هو. سورتو حنا كندفعوا لي غولف اذا كاينين فيهم لي موديول اللي قرينا. ملي كيشوفوك داكشي اللي قريتي ماشي ما منطابقش مع داكشي، ما عرفتش ما ملائمش مع داكشي اللي هما اللي كيقراو، نورمال غيرفوزي. اذا كتمشي كتقلب على الفورماسيون اللي كتكون منطابقه، ماشي منطابقه 100% ولكن الاغلبيه بحال هكاك. مثلا تمشي عاوتاني اس 3 شنو قراو، مثلا الميكرو ماكرو حنا قريناه، كونطا قريناه، المات قريناه، بروبا قريناه. واخا ما تكونش قريتيها في اس 3 قريتيها في مثلا في اس 2 ماشي مشكل، غير تكون قريتيها. المات فينونسيا قرينا، لانتروداكسيون فيسكا قرينا حنا حتى الاس 5. المهم كتشوف الماركتينغ قرينا، لانتروداكسيون قريناه، كتشوف داكشي كامل كتلقى راسك او مينيموم واحد 70 ولا 80% داكشي اللي قريتيه نتايا. اذا راه ما كاينش مشكل. شنو كيبقى؟ كتمشي عاوتاني لادميسيون. هاد لادميسيون اش كتعني؟ شكون هما الناس اللي كيقبلوهم، فهمتي؟ لادميسيون باش تقبل عندهم كيمشيو مثلا دون لي كا سويفون لانسكريبسيون دو ديمارش دوسي كتلقى بريغوكي ريكوموند l'accès en troisième année de licence est ouvert aux titulaires d'un diplôme de niveau bac plus 2 gestion plus particulièrement. بحال دابا هما هاد الفورماسيون هادي خصك تكون قاري دوزيام عندك باك بلس 2 في الجيستيون، L2 ايكونومي جيستيون، L2 AES ادمينستراسيون ايكونوميك و سوسيال. هاد الماس والله ما عرفت شنو هي MA2S باركور جيستيون، DUT ولا BTS ادومينون جيستيون كونطابل اي فينونسيير كلاس بريباراتوار. المهم هادو هما اللي عندهم لاكسي انهم يوصلوا لهاد الفورماسيون اللي يدفعوا لهاد الفورماسيون. كنتي خارج لهاد الفورماسيون ما تحاولش، ما تقولش انا دفعت لهم ما عرفتش ما قبلونيش، راه ما قبلوكش، راه كنتي اما ما كنتيش في هاد الفورماسيون، اما البريغوكي ما عندكش هما هادوك، اما لاتر موتيفاسيون انت كاتب مثلا بروجي ديتود في جهه هما غيقريوك الشكل، ولا كاتب لهم بروجي بروفيسيونيل انك باغي تخدم في شي حاجه اللي ما يمكنش تخدمها بهاد القرايه اللي كيقراوهم. اذا كيشوفوك مخربق
كيفاش تعرف انك هاد البروجي ديتود ولا بروجي بروفيسيونيل انهم عندك صحاح باش تدفع لهادو؟ قايله كنظن كنزرب في الهضره. المهم انا كنت كنزرب في الهضره، تقولوا الفيديو واش تبقاو غاديين معايا. علاش كنزرب؟ لحقاش بغيت نوريكم بزاف د الحوايج وما بغيتش نطول عليكم الفيديو، لحقاش الاغلبيه ما كيكملوا ماشي كيكملش الفيديو، وانا بغيت تقولوا لي يستافدوا. حاولوا تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا، باش تعرفوا بروجي ديتود. ما نخرجوش على الموضوع. بروجي بروفيسيونيل فين كتمشيو اي ابري. راه في اي سيت ديال اليونيفرسيتي كتلقاو تقريبا نفس هاد اللعيبات هادو كتلقاو نفسهم. اذا غتمشيو اي ابري بور سويت ديتود. هانتوما بحال دابا مثلا ملي كتقرا هاد الفورماسيون في ال 3 ها لاكسي عندك ديال الماستر اللي تقدر تدفع لهم، ماستر ايكونومي ابليكي، ماستر ماناجمنت كذا، ماستر. المهم هاد لي ماستر كاملين عندك الحق تدفع لهم. انسيرسيون بروفيسيونيل فين يمكن لك تخدم. اذا باش تعرف بحال هما عاطينك بروجي ديتود وعاطينك بروجي بروفيسيونيل. بان كيقول لي ما عرفتش شنو نكتب في بروجي ديتود في ليتر موتيفاسيون، راه عاطينهم لك. دخل لي فورماسيون اللي دفعتي راه كيقول لك ابري مثلا ملي غتسالي هاد الفورماسيون شنو يمكن لك تقرا. اذا ملي انت عاطينك هاد لي ماستر اللي يمكن لك تخليهم، مثلا ماستر ايكونومي ابليك، اذا انت في عاطينك مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8، عاطينك 8 ديال لي ماستر. اذا البروجي ديتود ديالك ما يمكنش هو يعطيك هاد الفورماسيون كتدير هاد لي ماستر وانت غدير لهم باغي نكمل قرايتي. انت دافع ايكونومي باغي تكمل قرايتك في جيني سيفيل، اذا راه شي حاجه اي لوجيك ما غتدخلش الكونسيي لدماغه. داكشي علاش كيكون مثلا في لونتروتيان كيكتب لك نون فافورابل وكيدفع تما وكيرفضوا كاملين. حاول بروجي ديتود تجبدو من الفورماسيون اللي غتقرا، ماشي من الفورماسيون. دابا انت راه ديجا كيكون عندك واحد البروجي راسم، واحد المخطط في دماغك. انني مثلا ديت الباك ايكونومي، عندي ليسونس في الجيستيون ولا مثلا في اللوجيستيك ولا في الار اش ولا شي حاجه اللي باغي الكوميرس ولا شي حاجه. الماستر كنت مثلا باغي ندير هادي وهادي وهادي، كاين باغي يكمل الدكتوراه وداكشي، باغي ندير هادي وهادي وهادي، باغي نخدم من بعدها شنو. اذا انت خصك ديجا تكون راسم هاد الشيما في دماغك. الا ما كنتيش راسمو، ومثلا انا بغي نقرا لوجيستيك ومن بعد باغي ندير اش بان لكم ندير الذروه اذا برك هاك تخربق. انا كنحترم الراي ديالك، ما كنقولكش لا، ولكن راه ما كتقول شي حاجه اللي ما يمكنش. راه بحال اللي كتقول واحد مسلم وكيصلي ويخرج ويمشي يدير واحد مثلا شي حاجه ديال ديانه اخرى، يمشي يعبد الشجره ولا شي حاجه، راه ما يمكنش. اذا راه خاصك ترسم واحد الطريق اللي شويه مقاد. انت ايكونومي خاصك البروجي ديالك يكون في الايكونومي، يكون شي حاجه ماشي في الايكونومي بالضبط، مثلا فينونس شي حاجه بحال هكا، من بعد دكتوراه في شي حاجه بحال هكا. ماشي انت جيني سيفي الباك دي تي بي سي كتدفع من بعد ليكونومي، من بعد باغي دير شي حاجه خارجه على ليكونومي، اذا راه ما غتقبلش. يكون داكشي غادي هو هذاك. المهم ما عليناش، هادو البروجي ديتود، هادشي اللي غتكتب في ليتر موتيفاسيون. بروجي ديتود شنو باغي نكمل قرايتي فاش. من بعد كتمشي لبروجي بروفيسيونيل. ملي انت قريتي الباك ايكونومي وقريت انا الليسونس وقريت في ليكونومي وقريت مثلا ماستر في الفينونس ودرت هادشي، اذا خصني نخدم شي خدمه اما اجون فينونسيي، اما انت ريسبونسابل فينونسي، اما شي حاجه مثلا اللي عندها علاقه بهادشي. وهادشي هذا كتلقاوه هنايا. باش نشوف اورينتاسيون برينسيپ انسيرسيون بروفيسيونيل. هما هنايا هما عطينك لي ميتي مثلا د لا كونطابيليتي، عطينك شيف كونطابل، ريسبونسابل فينونسمون، انفستيسمون، كريدي ماناجر، الميتي جيستيون ريسورس هيومان. المهم انت عاطينك لي ميتي اللي يمكن لك. اذا ها بروجي بروفيسيونيل عاطينهم حتى هما قالوا لك هاكا بروجي بروفيسيونيل، ها شنو يمكن لك تخدم. اذا انت عاطينك هاد القرايه اللي غنقريوك، ها شنو يمكن لا تخدمك من بعد، راه عطاك بروجي بروفيسيونيل. اذا انت نهار لونتروتيان ملي يدخل غيسولك داك خونا شنو البروجي بروفيسيونيل ديالك، وانت راه عطاوك الفورماسيون ها شنو تقرا فيه وشنو يمكن لك تكمل بها الماستر وها شنو يمكن لك تخدم بها. اذا الاجوبه كامله ديال ليتر موتيفاسيون كاينه واجوبه كامله ديال لونتروتيان كاينه، غتمشي ها لي ميتي ديال الفينونس، ميتي ديال الجيستيون، ميتي ديال لونسينيومون، ميتي ديال بوف اكزيرسي ان ستركتور سويفونت. دونك راه فين يمكن لك تخدم بحال دابا هاد لي ميتي هادو فين يمكن لك تخدمهم. مثلا انت في لونتروتيان قال لك مثلا شنو بغيتي بروجي بروفيسيونيل ديالك، بغيت نخدم مثلا ريسبونسابل فينونسي، كيقول لك مثلا فين ها هما عاطينك حتى فين سي ميتي بوف اكزيرسي دون لي ستركتور suivante banque, entreprise et toute taille, société d'assurance. المهم انت لاسيورونس، هاد لي بونك، لي كابيني كونطابل، اوديت، المهم هادشي كامل فين يمكن لك تخدمو. ها هما عاطينك دي زيكزامبل. اذا انا كتدخل السيت ديالهم والله حتى كلشي كيسهل عليهم. اذا بنادم شنو كيدير؟ كيبقى محصور في كومبوس، كيدخل كيبقى تالف ما بين دوك لي شوا، ما كيقلب ما والو، كيتلف في لونتروتيان وكيتلف في الموتيفاسيون، كيتلف في كلشي. ها هو هادشي ساهل. شنو تقدر واحد الحاله كيقول لي مثلا بنادم مثلا ما لقيتش السيت ديال اليونيفرسيتي، كندير مثلا ندخل ندفع وما لقيتش داك السيت اللي قلتي، نمشيو مثلا في هذه الحاله نخرجوا من هنا
ونعاودو نخرجو من هنا. مثلا غنديرو مثال بحال دابا هادي عارف انا ما فيهاش السيت ديالها سيرجي. هاد سيرجي كاينه في الوست ديال باريس، بعيده شويه، بعيده على باريس شويه. غنمشيو مثلا نفس الحاله، انا كنت ايكونومي نمشيو ليسونس بحال دابا دفعوا ال 3 ولا شي حاجه، غنمشيو مثلا ايكونومي فينونس، هاي العام الثاني والعام الثالث. نمشيو بحال دابا اللي يدفع ال 2 راه غيخلي هادي اني 2 باك بلس 2، اللي يدفع ال 3 يدير هادي باك بلس 3. ما عليناش، غنمشيو لهنايا سيليكسيون، هاي ملي كندخلوا لهنايا بريغوكي كاتبين فرونسي نيفو سي ان مينيموم، اذا ما عندكش سي ان بلا ما تدفع، بلا ما تبقى تحاول توباكو شي حاجه خارجه على ليكونومي ولا خارجه على المات بلا ما تدفع. دابا هنا داك السيت اللي لقينا قبيله هنايا ما كاينش، اذا شنو غنديرو هنايا؟ مثلا ما لقيتش هاد السيت تلفت، غنجي لهنا هاي ايطابليسمون يونيفرسيتي دو سيرجي بونطواز، غنديرو لها دي كوبي، غنجيو هنا غنديرو جوجل ولا نكتبو نكوليوها غير هنايا، كنديرو اونطري هاي يونيفرسيتي دو سيرجي، هاي فورماسيون اللي كنا كنقلبوا عليها، ندخلو فورماسيون، هاي ليسونس، هاي عاوتاني ندخلو ايكون بحال اللي كاين في كومبوس، هاي شنو هنايا ليسونس ايكونومي، ها مثلا ما بريزونطاسيون بروغرام ادميسيون اي ابري، نفس الحاجه اللي قلت لكم قبيله هي اللي كاينه. كنجيو كنشوفو لوبجي كيتبان لك لوبجيكتيف، شنو الكونتوني ديال هاد الفورماسيون شنو فيها، المهم كلشي. مثلا حنا نمشيو للبروغرام، ها الاس 1 اش ادخل غتلقى شنو كاين، اس 2 ها شنو، اذا ها هو ما كاينش سيت، كتدخل كتكوبي داك اللين اللي قلنا فين هو هنايا، كتكوبي هاد اللين هذا، كتفتح باج اخرى كتكولي هنا، كتدخل كتلقى السيت ديالو كلشي هو على لادميسيون حتى هي. مثلا ابخي الباك شنو اذا كيعطيوك هما باش تدخل هاد الماستر شنو يمكن يكون عندك، من بعد ما تسالي القرايه شنو يمكن لك دير. اذا اي حاجه ساهله، حتى حاجه ما صعيبه في هادشي هذا. نتوما كنظن ان شي باش تدفعوا لي شوا ديال لي فورماسيون، دخلوا قلبوا على لي فورماسيون، شوفوا لي بريغوكي اللي طالبين منكم، ما لقيتوش دخلوا عند ريسبونسابل ديال الفورماسيون بحال دابا في هاد الحاله ها هو الكونتاكت ادمينستراتيف، غتدخلوا لهنايا ها هو هاد ليمايل ولا هذا ولا هاد النمره، يمكن لكم تعيطوا لهم نيشان، صيفطوا لهم شنو لي بريغوكي ديالكم، شحال كتقبلوا في التي اف، شحال كتقبلوا في هادشي. في الحالات هادي ما كانوش دايرين، من بعد كتدخلوا تقراو تشوفوا البروغرام اللي كيقراو هما واش كومباتيبل مع داكشي اللي قريتو، من بعد كتشوفوا من بعد اي ابري شنو البروجي ديتود بروجي بروفيسيونيل، وكتاخذوا حتى شي معلومات تقدروا تزيدوهم في ليتر موتيفاسيون. بحال دابا مثلا كتلقاوهم مثلا بريزونطاسيون، كتلقاوهم باسطرا بحال كيقولوا شي معلومات على الجامعات ديالهم. اذا ملي انت كتاخذ معلومات على الجامعه، مثلا كيكتبوا هاد الجامعه مكلاسي هي الثالثه هنايا ولا شي حاجه بحال هكا، ملي كتاخذ معلومات من السيت ديالهم كتحطها لهم في ليتر موتيفاسيون، كيقرا هو ليتر موتيفاسيون، كيشوف كاتب شي معلومات الصحيحه ديالهم، اذا كيعرف قلبتي على الفورماسيون ماشي دفعتي ليها غير قال لك شي ولد خالتك ولا شي حاجه. ونصيحه ما تدفعوش الفورماسيون لحقاش عندكم خالتكم ولا خالكم ولا جدكم ولا جدكم ولا خوكم ولا شي حاجه فيها، لحقاش اول حاجه ما مزيانش ليك لحقاش تمشي تقرا شي حاجه اللي ما باغيهاش غير حيت لقيتي مثلا مصلحتك تما خوك ولا كدار اللي غيطاكي عليك وشي حاجه ومشيتي لها وانت ما باغيهاش. ثاني حاجه مثلا ما كيكونش عندك واحد الموتيفاسيون، ما تقدر تسولك في لونتروتيان علاش دفعتي لديك المدينه، تبقى تشوف فيه وتقول واش عندي خويا تما، اذا انت ما غاديش هاد القرايه غادي على ود خوك، تفعل شي حاجه اللي انت مرتاح فيها، غتصبر في الاول تقاتلوا مع داركم ولا تقاتل، حاول مثلا اللي ما عندوش يتقاتل يمشي يقرا ويخدم ويتقاتل مع الوقت، وعام الاول كيكون صعب، من بعد القضيه كتولي ماشي ساهله، ولكن كتولي القضيه من كيولف ومن كيعرف منين يدخل ويخرج كتولي القضيه الحمد لله. ما تقولش راه صاحبي دفع لك المدينه، يقدر يكون هو مثلا جيني سيفيل، يقدر يكون في لارشيتكتور، يقدر يكون في شي حاجه وانت تدفع واحد فورماسيون اللي في ديك المدينه ما عاطيهاش مزيان. اذا ندخل قلب شوف داكشي اللي كومباتيبل كما قلت لكم مع داكشي اللي قريتو، شوف فورماسيون واش عجباتك، ما كاينش المدينه هذه حاولوا تدفعوا مدن صغار لحقاش مدن كبار كيدفع لهم العالم، اذا صعيب باش تقبلوا فيهم شي شويه. سيروا مدن صغار بحال بو، بحال ليموج، بحال اميان، بحال لو هافر، بحال بغيست، بحال بولون سور مير، بحال كالي، بحال ميلوز، بحال الالبي، بحال ميدز، المهم شي مدن ما كيكونوش كبار وكيكونوا زوينين. غوان كاين، غوان كاين بزاف اللي صغار. كنتمنى تكون في هذا الفيديو، وشكرا لكم بزاف. انستغرام ديالي ها هو، اللي باقي واحد في شي حاجه يدخل يسولني على الراس والعين. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، ولا طولت عليكم راه غير مصلحتكم والله. حتى ما كرهتش الفيديو ندير فيه 5 دقائق كلشي ساهل، ولكن ما يمكنش. ما تنساوش تابونوا عندي في يوتيوب، بغينا نوصلوا ل 20 ك. انا عارفكم تقدروا توصلوني. شكرا على الميساج اللي كيوصلوا الوالده والدعاوي اللي كيوصلوا ليها، شكرا لكم بزاف، حتى هي كتشكركم بزاف والله.
وكنتمنى كلشي يسهل لي الله وكلشي يوصل داكشي اللي بغا. الحمد لله غادي بواحد الكونتوني اللي نقي وغادي مزيان، ما كنديروش شي حاجه اللي اي واحد يمكن له يتفرج فينا، سواء اب سواء ام، سواء كيسولوني اباء كيسولوني امهات كيسولوني دراري صغار دراري كبار. الحمد لله ما كنحشمش ملي كيسولوني لحقاش عارف راسي داير فلاشين شي كونتوني نقي، كنجاوب وراسي مرفوع الحمد لله. وكنتمنى هادشي هو اللي يكون طاغي في يوتيوب، ما بقاوش مثلا دراري بنادم يضيع وقته في شي حاجه اللي خاويه. وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم. ما تنساوش تدخلوا تضغطوا ديك البوطونه الحمراء باش نوصلوا ل 20000 ابوني، وما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام تابوناو ودخلوا سولوني، غادي نجاوب على كلشي. كنبغيكم كاملين والله يخليكم ليا.